لازم تفريها لي هاد السمانه. قلت لك ما تقلقش، على يومين تكون عندك والدم compatible. dossier médical هذاك عليا راه واجد وكامل. راني تاكل عليك قبل ما تموت. ما يكون غير الخير ان شاء الله. تكل عليا. وش بيك اما؟ وش بيك اما؟ وش كاين؟ شنو لا شنو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وش بيك اما؟ نفس المنامة. ها يا بنتي منامة برك، منامة برك. باش تروح خاصك نجيب لك ما. ربي يسترك بنتي. هذاك هو بنتي، نوضو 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 حق ربي. دوك نسخن الماء باش نتوضاو. صحتي صحتي بنتي. الله اكبر، الله اكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. هبلتيني، ما خليتيني نرقد، ما خليتيني نصلي، ما خليتيني نقعد انتيك. بابا انتيك كلاستيك روحي روحي وليك. هذاك اللي يشوفك هكذا تقول عمرك ما رحتي ال manège. بابا شوف الساعة مليح مليح، هاي 9:30 وانا نوض على 7. بابا فنيان ما ينوضش بكري. بابا ازرب ازرب من الصباح وانا لابسة نستنى فيك. خلاص ما تقلقيش بنتي، دوك نروح. ما نحب حتى غلطة. ما تقلقش روحك سي سلام. فهمتي زهور؟ عطيني الدوابة. بالدوابة بنتي كملتيهم كامل خلاص. شنو هي اللي تخلص تمتم؟ هكذا لازم لك حانوت داخل جيبي باش تشبعي يا واحد الغولة. خلاص ما تقلقيش، دوك الا خو ال manège نزيد نشري لبنتي. OK OK الله يحفظها لك ان شاء الله. الله يسلمك خويا العزيز، انت تانيت ربي يحفظ لك العز ديالك. جميعين خويا ان شاء الله. شحال راهي الساعة؟ راهي 10:15. أني رايحة. صبحتي راقدة، نوضتك حتى انا كرهت. كاش ما نشيلك معايا؟ هيه خصني السكر وشكرها ملح تجيبي لي معاك. هذا ما كان، نسيتي والو. وديك القلادة دايما لاصقة في يدك هك. هذاك هو نشري لك ونعمر لك الماء. هاكي عمرتي زوج مرات البارح. هذا واش نقدر نرفد ما من نهار ما تخليت عيسى ما كاش شكون يعمر لنا الماء بزيادة. الله يرحمه مسكين، ملي مات بردو كتافي. ما تقوليش هاك ما، مازال خالي سعيد ونزلت انا. ربي يخليك ليا ويحفظك ان شاء الله يا ربي. وين راكي هاده عندك للباب؟ ها في راسك غير طريق الواد. علاه ما باه تشري. هاكي نسيتي الدراهم ولا لا؟ ايه صح نسيت. هاكي يا اخي خليتها النص. معليش. شوف قدامك واش بيك. انا نشوف قدامي ولا انت تشوف قدامك؟ راك تسوق ولا راك تقصر؟ كرهتونا السوقان يا اخي، من هو فين يا اخي؟ بالعقل زكي. انا من هو نفريهاش دوكا من هبط انت قادر على شيء؟ إيه خلاص خلاص يا خالتي خلاص، راكو كبار، ماشي حاجة صغيرة تكبروها، c'est bon. الله يهديك وخلاص. اركب خويا اركب. نسيت الشيء اللي رانا جايين على جالو. ما تخافش ما نسيتش. عساوي يقول لي المرة هذه سهلة. شوف انت روح جيب جمال كما تفاهمنا ورجع ليا، انا باش راني ندير. جمال راهو واجد او يسلم. اكد عليه باش ما ينساش حوايجو اليوم نفروها وانت لقاك لهنا. ان شاء الله. على بالي يا فضيلة، بصح واش حبتني ندير؟ كل ما نحكي معاه يطر فيا، والله ما لقيت حل معاه. لازم لك حل يا ليلى، كل نهار راح يعقب عليك راح تلقاي مشكل. وما تنسايش روحك، انا في الدوار يدبر راسه كيما ربطها يحلها. هو راه يقول لي عندي حل، بصح انا اللي ما على باليش. لازم لك حل يا ليلى، والتالي الياس راسو يابس، انا نعرفه مليح. ليلى بالعقل. هذا انت؟ هكذا يا لبنى هكذا. علاش تعيط عليها؟ ماشي لفظت ديالها. لبنى اسمك لبنى؟ اسمك شباب. نروحوا نلعبوا مع ناج. سمحنا. تجي معايا؟ خويا هاك اسمح لي. ايوا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. والسلامات. la batterie. تحب نهبطك تشري وحده؟ دير فيا مزية، بصح تهبطني للقصبه نبعث معاك واحد هو اللي يشري la batterie وتعاود ترجعو هنا. يلا ما كاش مشكل. خلاص بصح تدي حقك. انا هبطت في سبيل الله. لا لا ما تديش حقك، ما نروحش معاك. يلا يلا سهل سهل. اسمح لي. بابا هنا، بابا هنا، بابا هنا. خلاص دوك ندي بنتي، هيا روح. دير لها خاطرها. لازم. بصح وقبيل زلفتو رحتو وما خليتوليش نطلب سماح. انت علاه؟ هاد السياغ هو اللي كان داير حاله. يا باشا، ال taxieur مقلق صح، وراجلك بان لي خفيف شوية. هذاك ماشي راجلي، داك الشوفير ديالي. على كل حال رانا عاودنا تلاقينا باش نتسامحوا. مكتوب بعدكم ليا تو هاد الاميرة بنتك. الله يسلمك، انا عمها. هذا واش عندي. ربي يشدها لك. يماها متلقين اليوم نهارها باش تجوزوا معايا. داك في شيكولا. اه بابا اه. تحبي شوينغام؟ يعطيك الصحة. يسلمك. سبحان الله، فوله وتقسمت على زوج. صح بزاف. ايوا راهم ولادك. مازال ما لقيتش باباهم. جابك ربي. انا مقبل وانا حاير، ولا ندير la chaîne ولا نروح نجيب لها بابا بابا. معليش خليها لك. هاي. روح راي معايا، ما تخافش، طفله ماهيش مقلقة. ماشي بابا. انتيك كلاتك راح يولي لي. روح، هي ماهيش مقلقة، راك تشوف فيها. هاد الساعة انا اللي راني مقلق ماشي هي. مالا ما تقلقش، رانا هنا نستناوك حتى تولي. صح، حسن ما نطولش، ماذا بيا ولا نجي نسيبكم هنا تسناو. رانا هنا. ماشي بابا، دوك نجي. OK. لبنى اكيد فرحانة كنا طالعين في ال manège. تخافيش. لا تجي دالتنا. قريب دالتنا. قريب. امين يا خويا امين. قالت لك والدنيا هذه ابتلاءات، كل واحد بس ابو ربي. كيما انا الطوموبيل هذه اخر يوم ليها معايا. على؟ من بعد غدوه يجي يديها مولاها ان شاء الله. تربى عليه برك ان شاء الله. ربي سهل ويعوضك ربي ما خير منها. امين. ما تقلقش روحك، دواك تصيبه. لا غير هنايا. هنايا. هذه هي القهوة تاعنا. الله يبارك. تفضل تفضل سقاوة عندي. بارك الله فيك سي خوك سليمان. متشرفين سي سليمان. برقول السيد ما يطولش علينا باش نفروا لك شغلاتك. القهوة يجي وقتها إن شاء الله. إن شاء الله. يا يوسف. خويا يوسف. بارك الله فيك. الله يبارك فيك. خالد. سليمان صباح الخير. صباح الخير. عنده مدة عبد الحق هنا. عنده مدة، أنا كي شفتك طولت قلت ما راحش تجي اليوم. لا لا تعطلت شوية. شوف هاك تهبط تلقى طاكسي يستنى فيك، تروح للطوموبيل تاعي راهي en panne، تشري لها batterie تريقلها وترجع لي هنايا. ما عليه، ما يكون غير خاطرك. صح ولا المحل كيف؟ المحل راني هنايا ما تقلقش روحك. سي عبد الحق صباح الخير. السلامة سي سليمان. شحوالك؟ الحمد لله. اسمح لي بزاف بزاف طولت عليك. لا لا معليش، عندك ال connexion sur PC وما شفتش الوقت يدوز مع كاتب ياسين. اذا كنت تتفاهم مليح مع كاتب ياسين انا نخليكم ونروح. تفضل مرحبا. شكرا شكرا. تفضل تفضل. شكرا. ايه اسمح لي، واش تشرب؟ نهار كامل وانت حاكمه هذيك القلة تعمري فيها وتفرغي، تقول ما عندك شغل واحد اخر. زعما ما على بالكش فيا الماء والقلة واقي. انا نطلع للدار وانتي بقاي هنايا تسنى في الياس تاعك. واش راح ندير بعد ما فتحنا قال لي نديرو العرس ومن بعد كلش ساهل. تغيد مسكينه غير خالتي يمنى في هاد الحكاية. هاوليك جا. ما طولتش. على بالك والله ما موالفه اذا مع الناس ما تعرفهمش. بابا الشيف ديالي. هبلتيني، ماشي قلتي لي جيب لي بابا بابا. ماما تشهيتي شيبس. خلاص دوك انا نروح لبال الفوقانيه بلاك نلقاه نجيبو لها. لا لا بعيد، خلينا نروح. هيدا طلع دوك نولي. انا هنا سناوك. كي جيعانة؟ هيا نروحو نشرو حاجة ناكلوها حتى يولي بابا. OK؟ زيدو نشرو حلوة. هاو جا الياس. هات قنبلة. دخلي شرحك. توحشتك الياس، وين غبت عليا البارح من الباب؟ شي قلت لك ما تزيديش تسقسي بزاف. كي ما سقسيش عليك انا شكون حيسقسي عليك؟ لا انت ولا غيرك، وانا حر. وين حكمت لي نروح. خلاص على بالي. قلتها لي 100 خطره بصح انا ما نفهمش. هيا قولي وين غبت عليا البارح ولا البارح؟ هبطت للجزائر، كان عندي شغالات. كنت قادر تقول لي. من وقتاش؟ سمعت كنت في الجزائر وعبدات الجزائر وانا لهنا مساميه الواد يدي ويجيب فيا. شحال من مرة نقول لك كي تجي وما تلقاينيش ما كان لا ترجعي ساعة واحدة اخرى. علاه انا قلبي اللي يدي ويجيب فيا، حتى من خالي سعيد قريب فاقلي مزيان ما يهدرش معايا. هذا هو المشكل تاعي يا سي عبد الحق. سي سليمان ربي يرحمته، كي تكون واجد نتوكلوا على ربي. ان شاء الله ان شاء الله. اسمح لي بزاف، الله غالب فوق طاقتي. لا لا ماشي مشكل، والمهم انك تكون معاها في هذه الحالة هذه، والبزنس عنده وقته. على بالك وش يعجبني فيك عبد الحق؟ كل شيء سهل، الكتاب عنده الوقت، البزنس عنده الوقت، كل شيء عنده الوقت. تسمح لي سي سليمان انا نروح. يعطيك الصحة، وانا مادام تفاهمت تاع كاتب ياسين، اسمح لي انا نهديك الكتاب تاعو. بارك الله فيك. عايشك. شكرا. تفضل. شكرا. كيما سنيتيني عامين زيدي استنى. وعلاش قليل مستنيتك؟ هذه مدة وانا نستنى. كنتيش هكذا تبدلتي كاع؟ لا لا ما تبدلت ما والو، راني نكبر، راني حاسه روحي وحدي، وراني حاسه روحي في الغربة. الغربة يا ودي راكي في وسط ناسك وحاجه ما تخصك. انا عندي انت هو الصح، انت هو بابا ويما وكلش في حياتي. لازمك تفهم باللي ما نجمش نعيش بلا بيك عمر. على بالي، وانتي ثاني لازم تصبري شوية، راكي يقول لك الصبر. انا عندي انت هو الصح، وهذه غنيتك تاع الصبر ينال حافظينها. اللي يستنى خير من اللي يتمنى، واللي يتمنى خير من اللي يقطع الياس. راكي نسيتي واحدة، واش يدير الميت في يتغسل. عمر راك تزعق عليا. شوفي سليم promet لي باش يعطي لي الدار ويعاوني في العرس. صبري شوية ما قعدتش قد اللي فات. سليم نسيبك لو كان جا فيه الخير. لو كان صافية قعدت معاه. ايه تبعو تبعو تبعو، بالك فيه الخير. مانيش عارف علاه. وشنو تاني؟ كي نكون معاك خلاص الوقت بالخف. حياتك وانت تبلعط. يخو واش نسيت؟ واش نسيت؟ البارح صافية وصلتني باش نشري شوية سلعة على الحمام، بصح نسيت. هذاك هو الوقت نروح. تسمى دوكا نتوما كل خطره تقعدوا تزيدوا في السومه. ماشي انا مولات الحمام. هيا هيا يا نسا دوكا تباتوا، ماذا بيكم تاخذوا حوايجكم وراكم، فهمتوا؟ ان شاء الله تربحوا. ايه نربحوا ونزيدوا نربحوا. روحي شوفي الحمامات الاخرين شحال راهي التحميمه، ها، ومن بعد حلي فمك. اسمعي، روحي دخلي لهم دوكا، ماشي دوكا بزوج سوايع، كاين ناس راهم يستناو. اي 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 كاين ناس غسلتهم. هيا معليش. صباح الخير عليكم. صباح الخير. كاين حنونه، روحي ليكا. حبيبتي الاولى. اوه les beignets، شريك les beignets تاكلي؟ بابا. تجي على؟ ماما بصح هادو. هادو. هيا نشري عليك. لا لا بابا اديني الكلون. معليش تاكلي. لا لا بابا اديني الكلون. لبنى لبنى شكون اللي يجي يلعب معايا؟ ارواحي انتيا. ارواحي. OK هاكي بابا. شوفوا معايا هاد اللعبة السحرية، عسوا رواحكم، شوفوا مليح، هكذا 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 هكذا. لبنى. يا. لبنى لبنى. خويا حبيت نسقسيك، ماشي الطفلة اللي كانت هنايا؟ شكون؟ الطفلة كانت مع واحد المراة. ما عمرنا ننسى لهنا. كيفاش ما عمرنا كاع ننسى؟ الطفلة دوك كنت خليتهم هنا، دوك كنت معاهم هنايا. Normalement راحت مع يماها من هذيك الجهة. راحت مع يماها. لبنى. عمو رانا رايحين. راح نديك جنة الأحلام. لا لا. زيدي زيدي تاتا زهور. لبنى لبنى. لبنى. الياس راني خايفة ما تفيق لي. ما فهمتش حتى لدرك مازال ما قلتيلهاش. راك حابها تقتلني؟ اصلا امك هي السبب. قررنا نتزوجنا كيما الناس. بصح وعدتني. تشوفي في حالتي. مانيش قادر ندير دار ولا قادر ندير العرس. وأنا نبقى هكذا. أين؟ ردي بالك تحكي. وحدك؟ لا جبت حال صعوب. أنا جيت الغار تاعكم. راكم مدرقين هنايا واحد الشهادة. مدرقين؟ طيحتوا السوق بالسلعة للذبحة. ما جيت سلعة ولا كنتوا تحكموا عندي كي الكلاب. شو ما فيه؟ اصبر رضا اصبر. وكل سوا كنت الشام وليت ورا كذا. هذه مو بلادية. هذه ماشي هضرة نجيب. اثقال. والهمة اللي درتوها هدا. شنو الهدا؟ اوه اوه بالعقل مجيد. بالعقل. راك مقلق. بالعقل. حنا كيف بكري كي درك. جينا فلوس. هذا دوار تاعي. ويمشي كيما نحب. دولي بنتي ربي ومدوها. نجيب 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 هذا غير دوار صغير. ها وحنايا خدامين عندك. بصح جبتو السلعة ما قلتوليش. العقل درك نفهم. بالعقل. رفيق ماشي قلت لك قول له. لا نقول له شي يكون هو. واش نقول انت؟ واش نقول؟ كان ربي دايما يبعث في الوقت. كلكم هلا. هاي جات. نوض نوض. بابا ديني عند بابا ديني، انا اسمع صوت يعيط. شنو غندير؟ ما على باليش ما على باليش. يا زهور زهور. مازلتو تشوف معايا؟ يلا ادفنوه، خدوا بالكم يشوفكم واحد. الياس جبت لكم وادي في الواد وما تحركيش. لبنى وإذا شفتوا الدم نستنى واحد دوري دوري بحر احنا عن.